معلم خدناه. حد ينادي لي المعلم، نادوا لي المعلم. بس اتربيت يا فخر. طلعنا يا معلم واديني مهله شهر كمان. تعالوا. انا مستعد اخرجك، بس ليا شرط، تجوزني امك. بابا غنام، بابا غنام. لا امي لا يا معلم. بنت يا حلا تعالي يا بنت. لا انا خليني مع بابا غنام. لا يا معلم طلعني يا معلم، طلعوني، حد يطلعني يا جدعان. يا حلا. طلعني يا معلم، طلعني.